عزيز. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. الله الله الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله الله. وما أدراك ما ليلة القدر. الله ما شاء الله ما شاء الله. ليلة القدر خير من 1000 شهر. الله الله الله. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. الله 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 الله. سلام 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 هي حتى مطلع الفجر.